عليكم، لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم جميعا ومرحبا بكم عندي في القناة. اليوم غادي نشارك معاكم وصفة ميني كيش بحشوة لذيذة بزاف. قبل ما نبداو في تقديم المقادير والمراحل ديال الوصفة، تنبغي نشكر جميع الناس اللي تقدم ليا التشجيع وما تيبخلوش عليا التعاليق الزوينه والمحفزه. شكرا بزاف لكم وشكرا على لي جيم، ومرحبا بالناس الجداد اللي شاركوا ليا في القناه مؤخرا. ونتمنى نكون في حسن الظن ديالكم ويعجبكم هذا الفيديو ديال اليوم. واخا تنتعطل شويه في انزال الفيديو، مي راكم عارفين القناه سبقه جديده وخاصها الخدمه، يعني ما تتخدميش على الفيديو، تتخدمي على بزاف ديال الحوايج انك توصلي القناه للناس. المهم نتمنى نكون في حسن الظن ديالكم، ونتمنى انكم ما تبخلوش عليا كيف ديما بلي جيم وبالتعاليق ومرحبا بالناس الجداد اللي غادي يشاركوا، ونمشيو باش نقدموا المقادير والمراحل ديال اللي كاش اليوم. دونك نبداو على بركه الله. كيف تلاحظوا ندخلوا في العجين ديال اللي كيت هو الاول. تنحتاجوا تقريبا 2 زلايف ديال الطحين الفورس. دونك تنحتاجوا معلقه ديال الزبده، كاس مخلط ما بين زيت البلديه وزيت الروميه. تنحتاجوا ضامه ديال الثومه للتنسيم، ملحه، ابزار، ومعلقه صغيره ديال السنيده، وشويه ديال الخميره باش يتهشش لينا العجينه، وبيضه. هادشي اللي تنحتاجو في العجين. المهم غادي نعجنو، ما غاديش ندلكوها، نجمعوا العجينه بحال العجينه ديال الصابلي تقريبا. المهم نخلطوا كلشي مع بعضياتو. ونزيدو تقريبا كاس ديال الماء باش تجمع لينا العجين. يعني العجينه ما تحتاجش تدليك، خصنا غير نجمعوها على هذا الشكل هذا صافي. وغادي نمشيو نخليوها ترتاح تقريبا شي 2 سوايع، ونمشيو باش نحضروا الحشوه ديال اللي كيت. بالنسبه للحشوه ديال اللي كيت تنحتاجو تقريبا صدر ديال الدجاج مقطع طريفات، بصله مشلضه، لي زيب، السبانخ، كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الزيت، والملحه وابزار، وضامه ديال الثومه للتنسيم طبعا. اللي بغى يزيد شويه الحرور يزيدو، انا ما غاديش نزيدو. دونك نديو ان البصله والدجاج يتشحروا مع بعضياتهم بما طاب لينا شويه الدجاج، الصدر ديال الدجاج. عاد نضيفو ليهم السبانخ، ونخليو الصدر ديال الدجاج والبصره يتشحروا مع بعضياتهم. عاد نزيدو عليهم السبانخ. من بعد ما تشحر لينا شويه الصدر ديال الدجاج والبصله، تنزيدو لي زيبينار، تنخليو كلشي يطيب مع بعضياتو. كيف تلاحظوا لي زيبينار باقيين متلجين عندي، لا خرجتهم من الفريغو. دونك نخليو كلشي يطيب مع بعضياتو حتى يشرب الماء، يطيبوا مزيان ويشربوا يتشحروا مزيان صافي. نطفيو عليهم العافيه صافي، نغطيوهم نخليهم يطيبوا مع بعضياتهم، ونمشيو باش نحضروا العجين ديال لي كيتش.
دونك من بعد ما خلينا العجينه ترتاح واحد 2 سوايع، كيف تلاحظوا معايا هي العجينه ممتازه، يعني تتسرح لينا فوق طاولة العمل. دونك ناخذ نقطع دائره، نقطعوا دوائر على هذا الشكل هذا. ناخذ لي مول ديال لي كيت ميني كيت على هذا الشكل صافي، نسرحوا فيهم العجينه. بعد ما تقدروا دهنوهم بالزبده، تقدروا لا، المهم انا دهنتهم بالزبده. نبقاو نسرحوا مزيان في المول الجوانب. نسرحوا مزيان العجينه في الجوانب ديال ليمون. ما نخافوش من العجينه ممتازه، يعني ما غاديش تقطع علينا من حاجه في المول. دونك نبقاو هكا خدامين وحده مورا وحده حتى نساليو العجين كله. المهم ملي غادي نساليو العجين كاملين غنتكوهم بفورشيط وندخلهم الفران يطيبوا. وسمحوا لي علاش نقطع بزاف الفيديو، علاش ما خصوش يكون طويل. من بعد ما طابت لينا الحشوه ديالنا، صدر الدجاج ولي زبينار، تنزيدو شويه الزيتون مقطع دواور وشويه المصير، نخلطو كلشي مع بعضياتو. دونك ناخدو 2 كيسان ديال الحليب مع 2 بيضات ومع 5 فرماجات مثلثين، خلطهم مع بعضياتهم بهذا الشكل هذا. تقدروا ديروا فرماج حمار. دونك نخلطوا كلشي مع بعضياتو كيف تشوفوا. نمشيو دابا باش نعمروا ميني كيتش ديالنا. هما ميني كيش ديالنا كيف تلاحظوا طايبين مزيان، عجينه ممتازه، يعني ما غيتكسروا لينا ما حتى حاجه. نحطوهم في الطاوه اللي غادي ندخلوها للفران. نستفوهم وحده بوحده. نمشيو باش نعمروهم بالحشوه اللي وجدنا ديال السبانخ والصدر الدجاج. صافي نعمرو بوحده بوحده ونمشيو باش من بعد ما عمرنا لي كيس ديالنا بالحشوه ديال الصدر ولي زبان، تنزيدو عليهم الخليط ديال البيض والحليب والفرماج على هذا الشكل هذا. صافي نسخنوا الفران وندخلوهم يطيبوا، ونتلاقاو باش نشوفوا
الطبق النهائي بالصحة والراحة.